للشكاية لرب الموحدين. أرفع إليك شكوتي محتاج أنا الخير. نشكو ذنوبنا خطايانا نفوسنا الأمارة شيطاننا المريد. ما تتكبرش على إنك تشكي، اسكي وابكي وذل واخضع وقطع نفسك في الدعاء والشكوى لله. يا كثير الشكوى إلا من ذنوبك، يا كثير النجوى إلا مع الله، يا كثير التحول إلا عن الذنوب. أشكو إلى الله ذنبك يغفر، أشكو إلى الله ظلمك يصلحك، أشكو إلى الله نفسك واقصد عفواً إلهي أنت للذنب غافر. إنك إن لم تفعل، إن لم تشكو هذه الشكاية، كنت من الخاسرين. أرفع إليك شكوتي محتاج.